لما رياكت قدمت الهوكس الحقيقة هي مش بس قدمت طريقة جديدة لكتابة الكود، لأ، هي غيرت كل حاجة، غيرت طريقة تفكيرنا في الكومبوننتس نفسها. فجأة لقينا نفسنا بنتعامل مع بنية أساسها كله قايم على فكرة واحدة، الكلوزرز. طيب عشان نفهم الموضوع ده كويس خلينا نبدأ بحاجة كلنا يمكن عدينا عليها. كود بسيط شكله سليم 100% بس جواه بج صغير كده، بس محبط جدا. بصوا كده على الكومبوننت ده، فكرته بسيطة خالص. تايمر، المفروض كل ثانية العداد اللي شايفينه ده يزيد واحد. بنستخدم يو ستيت عشان الكاونت ويو افكت عشان نشغل set interval. منطقي جدا صح؟ بس المشكلة إن اللي بيحصل مش كده خالص. العداد بيزيد من 0 ل1 وبعدين بيقف خلاص، بيعلق وما بيكملش. وهنا بقى السؤال، ليه؟ ليه الكاونت بيقف عند 1؟ إيه الغلط في الكود ده اللي شكله بريء ومفهوش أي مشاكل؟ هو ده اللغز اللي هنحاول نحله سوا. والمفاجأة إن الحل مش في رياكت خالص. عشان نفهم الباج ده لازم نرجع خطوة لورا، نرجع لأساسيات جافا سكريبت نفسها، وتحديداً لمفهوم رياكت هوكس مبنية عليه بالكامل، وهو الكلوجر. طيب، إيه هو الكلوجر ده؟ التعريف الأكاديمي ممكن يكون معقد شوية، بس ببساطة شديدة الكلوجر معناه إن أي فانكشن لما بتتخلق بتفضل فاكرة كل المتغيرات اللي كانت حواليها في اللحظة دي، كأنها بتاخد معاها شنطة فيها كل حاجة كانت شايفاها في بيئتها وقت ما اتولدت. الشنطة دي هي اللي بنسميها اللكسيكال environment. في تشبيه تاني أنا بحبه جدا، بيقول تخيل إن كل مرة بتعمل فيها فانكشن كأنك بتاخد صورة فوتوغرافية. الصورة دي بتسجل كل حاجة في المشهد في لحظة التصوير بالظبط، المتغيرات، قيمها، كل حاجة. وأهم حاجة في الصورة دي إيه؟ إنها ثابتة، اتجمدت في الزمن وما بتتغيرش. تمام، صورة فوتوغرافية وبتفضل فاكرة المتغيرات. إيه علاقة كل ده بقى برياكت والكومبوننتس بتاعتنا؟ عشان نفهم العلاقة خلينا نقارن بين زمان ودلوقتي. على الشمال الطريقة القديمة الكلاس كومبوننتس، كنا بنتعامل مع الكومبوننت كأنه اوبجكت حي عنده ستيت بتغير وعنده ميثودز بتعدل الستيت ده، هو كيان واحد مستمر. أما دلوقتي بقى على اليمين مع الفانكشنال كومبوننتس القصة مختلفة تماماً. وهنا بقى مربط الفرس. زي ما بيقول أنتون في مقاله، الكومبوننتس دلوقتي ما بقتش objects، دي بقت مصانع closures. يعني إيه الكلام ده؟ يعني مع كل ريندر رياكت مش بتعدل في كومبوننت قديم، لأ، هي بترمي القديم كله وتعمل واحد جديد من الصفر، ومعاه بتعمل مجموعة جديدة فريش من الكلوجرز. بالظبط كده، مع كل ري ريندر الكومبوننت فانكشن بتشتغل من أول وجديد، وفي كل مرة بتشتغل بتاخد صورة جديدة لكل حاجة، قيم الستيت الحالية، البروبس اللي جايه لها، قيم الكونتكست، كل المتغيرات اللي في السكوب بتاعها بتتصور في لقطة جديدة. حلو قوي. دلوقتي واحنا معانا الفهم الجديد ده إن الكومبوننتس عبارة عن مصانع كلوجرز وكل ريندر بيطلع صورة جديدة، خلينا نرجع تاني للتايمر بتاعنا اللي كان عاملنا مشكلة. يا ترى إيه اللي بيحصل فيه بالظبط؟ يلا بينا نحلل اللي بيحصل خطوة بخطوة. أول حاجة الكومبوننت بيعمل ريندر لأول مرة، قيمة كاونت بكام؟ بصفر. تمام. الخطوة التانية اليوز افكت بيشتغل، بس خدوا بالكم هو بيشتغل مرة واحدة بس عشان الديبندنسي اري فاضية سكوير براكتس. جوه اليوز افكت ده بنعمل set and timeout. الكول باك فانكشن اللي جوه الset and timeout دي هي الكلوجر بتاعتنا، وفي اللحظة دي هي بتاخد صورة للسكوب، والكاونت في الصورة دي بكام؟ بصفر. الخطوة الثالثة الديبندنسي اري الفاضية دي كأنها بتقول لرياكت اسمع الافكت ده خليه زي ما هو، ما تلمسوش تاني أبدا وما تاخدش صورة جديدة أبدا. والنتيجة الخطوة الرابعة الكلوجر الأصلي ده اللي الصورة بتاعته فيها كاونت بصفر بيفضل عايش معانا للأبد، وكل ثانية بينادي السيت كاونت 0 plus 1. عشان كده العداد بيقف عند 1. المشكلة كلها أو الباج إن الكلوجر بتاعنا لسه باصص على قيمة كاونت القديمة، هو محبوس في الماضي، مع إن رياكت من جواها عارفة إن الكاونت بقى بواحد، بس الانترفال سيت بتاعنا مش شايف ده، هو لسه باصص على الصورة القديمة اللي اتصورت أول مرة خالص. طيب فهمنا للموضوع ده مش بس هيخلينا نعرف نصلح الباج ده، لا ده هيخلينا نتبنى طريقة تفكير جديدة خالص وإحنا بنبني أي كومبوننت في رياكت. والحل الحقيقة بسيط بشكل عبقري. بدل ما نقول لرياكت set count plus 1 هنستخدم حاجة اسمها الupdater function. هنقول set count وبدل ما نديها قيمة هنديها function. الفانكشن دي رياكت بتديها لنا بنفسها آخر قيمة للستيت. يعني كأننا بنقول لرياكت أنا مش عايز أعرف قيمة الكاونت كام دلوقتي، أنا مش مهتم بالصورة القديمة بتاعتي، أنت شوف آخر قيمة عنك إيه وخدها زود عليها واحد. بالطريقة دي الكلوجر بتاعنا ما بقاش محتاج يعرف قيمة كاونت أصلاً، وبالتالي مشكلة الستيل كلوجر بتتحل تماماً. إذن طريقة التفكير الجديدة دي بتتلخص في كام نقطة مهمة.
أولاً لازم نفتكر دايماً إن كل ري رندر بيخلق كلوجرز جديدة بصور جديدة من الستيت. ثانياً الديبندنسي أرايز مش مجرد حاجة بنحطها عشان نصلح وورنينج، لا، دي الأداة اللي بنتحكم بيها في متى رياكت تاخد صورة جديدة وتخلق كلوجر جديد للإفكت بتاعنا. ثالثاً الكلين اب في اليوز إفكت مهم جداً عشان نمسح أي أثار للكلوجرز القديمة وما نعملش ميموري ليكس. وأخيراً أدوات زي يوز كالباك ويوز ميمو، دي كلها طرق عشان نقول لرياكت مفيش داعي تعمل كلوجر جديد كل مرة، استخدم القديم طالما مفيش حاجة اتغيرت، وده عشان نحسن الأداء. والسؤال اللي ممكن نسيبه في الآخر هو لما الواحد يبدأ يشوف الكلوجرز دي في كل حتة في كود رياكت، إزاي ده ممكن يغير طريقة كتابته للكود وتفكيره في حل المشاكل؟ أول ما الواحد يبدأ يشوف رياكت بالمنظور ده، كتير من الباجز اللي كانت غامضة بتبقى متوقعة، ومفاهيم زي ال dependency arrays بتبدأ أخيراً يبقى ليها معنى حقيقي.